خرجت طائرته من قلب تل أبيب لتحط في العاصمة التركية أنقرة يوم 9 من مارس عام 2022 الرئيس الإسرائيلي إسحاق هيرتزوغ في زيارة وصفت بالتاريخية إلى تركيا، يفتح صفحة جديدة في العلاقات بين البلدين بعد 10 سنوات وصفت بسنوات الضغينة على حد قول تايمز اوف إسرائيل. خيول وخيالة واستقبال رسمي ضخم كان بانتظار رئيس إسرائيل. أردوغان كان على رأس المستقبلين، وزيارة لضريح مؤسس الدولة التركية كمال أتاتورك كانت من أولويات الرئيس الإسرائيلي، ثم زيارات خاطفة للجالية اليهودية وغيرها حولت الزيارة إلى متكاملة ودون أي عوائق، مع تفاهمات عدة حول الطرق الأفضل لعودة العلاقات لمسارها الصحيح. الزيارة كانت كما وصفها مراقبون تناقضا لسياسة أنقرة في السنوات الأخيرة التي طالما خرجت لتهاجم إسرائيل وتعلن دعمها للقضية الفلسطينية. كما نددت أنقرة مرارا باتفاقية السلام التي تعيشها المنطقة، ومع ذلك فها هي اليوم تستقبل رأس الهرم وتقيم له استقبالا عادة ما يقام للأصدقاء. فما هي طبيعة العلاقات بين تركيا وإسرائيل؟ وهل أنقرة من حلفاء إسرائيل؟ تركيا التي أسست على يد كمال أتاتورك أبو الأتراك كما يطلق عليه، هو الرجل الذي أقام الدولة على أساس القومية التركية، وعلى أنها دولة علمانية عملت منذ البداية على سلخ المجتمع التركي من العالم الإسلامي، لكنه في ذات الوقت حافظ على علاقات متوازنة مع بعض الدول الإسلامية. ففي العام 1947 وعندما وضعت الأمم المتحدة خطة لتقسيم فلسطين، صوتت تركيا ضد الخطة واعتبرته احتلالا لأراضي فلسطين التاريخية، لكن عامان فقط غيرت المشهد بشكل كامل. ففي العام 1949 كان التاريخ شاهدا على أول دولة ذات غالبية مسلمة تعترف بدولة إسرائيل، كانت هي ذاتها تركيا، التي اعترفت بدولة إسرائيل رسميا وأرسلت أول بعثة دبلوماسية لها إلى تل أبيب في العام 1950. لكن تركيا حاولت في ذات الوقت مراعاة علاقاتها مع بقية دول المنطقة. فخلال أزمة قناة السويس عام 56 خفضت أنقرة رتبة المفوضية إلى مستوى القائم بالأعمال، إلا أنها وبعد عامين فقط دشنت صفحة جديدة بعلاقاتها مع تل أبيب، حيث عقد رئيسها حينها عدنان مندريس لقاء مع الرئيس الإسرائيلي بن غوريون بشكل سري، وقع خلالها الطرفان على اتفاقية وصفت بالهامشية فيما بعد، تضمنت حملات علاقات عامة وتبادلا للمعلومات الاستخباراتية والدعم العسكري. أقل من 10 سنوات مرت بعد ذلك، فاختارت تركيا الانضمام إلى إدانة إسرائيل على إثر حرب الأيام الست في العام 67، لكنها في ذات الوقت رفضت التصويت لصالح بند يصف إسرائيل بالدولة المعتدية، على الرغم من مطالبتها الأخيرة بالانسحاب من الأراضي المحتلة. كما عرضت قطع علاقاتها الدبلوماسية مع تل أبيب، وهي الاعتراضات التي وصفت بأنها التوقف بالمنتصف بين العرب وإسرائيل، واتضح فيما بعد أنها تهدف لتطوير العلاقات أكثر، حيث دشنت أنقرة بعدها بسنوات أول سفارة لها في إسرائيل، لكنها عادت لتخفض مستوى التمثيل إلى سكرتير ثاني، وذلك إثر قيام إسرائيل بضم القدس الشرقية وإعلان القدس عاصمتها الأبدية. وعلى الرغم من ذلك شهدت تسعينات القرن الماضي هدوءا ودفئا أكبر بالعلاقات بين الطرفين، وذلك في خضم محادثات السلام الإسرائيلية الفلسطينية وتبادل الطرفين بعثاتهم الدبلوماسية من جديد على مستوى السفراء. لكن إسرائيل اعتقدت أن الواقع سيتغير مع بداية القرن الجديد، وذلك على وقع وصول الإسلاميين للحكم في تركيا. ففي العام 2002 حقق حزب العدالة والتنمية فوزا ساحقا بالانتخابات، وعاشت العلاقة هدوءا حذرا لسنوات حتى حل العام 2005، لتحط طائرة رئيس الوزراء التركي آنذاك رجب طيب أردوغان في تل أبيب عارضا على الأخيرة وساطة للسلام في الشرق الأوسط، مع مناقشات لبناء علاقات تجارية وعسكرية أكبر. وقد أظهر أردوغان حينها ما وصفته إسرائيل حسن النية تجاهها، حيث زار النصب التذكاري للهولوكوست، وقال لشارون أن حزبه يعتبر معاداة السامية جريمة ضد الإنسانية. وأمام ابتسامات الطرفين باتت العلاقة أكثر عمقا.
ووصفت تلك الفترة بالحقبة الذهبية للعلاقات الإسرائيلية التركية، حيث زار الرئيس شيمون بيريز تركيا في العام 2007 وألقى كلمة أمام الجمعية الوطنية الكبرى، ووعد الرئيس التركي آنذاك عبد الله جول بمساعدة إسرائيل للإفراج عن جنود لها مختطفين لدى الفصائل الفلسطينية. ومع ذلك انهارت العلاقات سريعا بعد ذلك، ففي يناير من العام 2009 تدهورت العلاقات بشكل كبير بين الطرفين، وذلك بعدما انسحب الرئيس التركي أردوغان من المنتدى الاقتصادي العالمي في دافوس احتجاجا على الهجوم الإسرائيلي المكثف على حركة حماس في غزة، حيث نشبت حينها مواجهات استمرت 22 يوما سقط خلالها أكثر من 1000 قتيل فلسطيني. وزادت التوترات أكثر وأكثر في مايو من العام التالي، حيث شنت قوات خاصة إسرائيلية هجوما على سفينة مرمرة التركية، والتي كانت من ضمن قافلة ضخمة للمساعدات كانت تريد كسر الحصار البحري المفروض على غزة منذ 2007. أوقع الهجوم 9 نشطاء 8 منهم مواطنون أتراك وواحد يحمل الجنسيتين التركية والأمريكية. قررت أنقرة حينها استدعاء سفيرها وقلصت حجم التعاون الدفاعي والاقتصادي مع تل أبيب، كما طالبت بالاعتذار وتعويض ذوي الضحايا، لكن إسرائيل رفضت، ما زاد التوتر أكثر. وبضغط أمريكي في العام 2013 قدم بنيامين نتنياهو اعتذارا لتركيا عن الحادثة، كما أعلن عن رغبة بلاده بتعويض أسر الضحايا. وعلى الرغم من قبول أردوغان للاعتذار، لكنه عاد ليهاجم إسرائيل في يوليو من العام 2014 بعد الهجوم الذي شنته على غزة، واتهم إسرائيل بأنها تحافظ على روح هتلر حية. لكن الوضع تغير بعد ذلك بعامين، فبعد سنوات من القطيعة أعاد البلدان السفراء فيما بينهم، وتم توقيع اتفاقية لتعويض تركيا بمبلغ 20 مليون دولار، وذلك مقابل أن تتخلى عن قضايا ضد قادة في الجيش الإسرائيلي رفعت عليهم دعاوى دولية على خلفية أحداث سفينة مرمرة. في العام 2018 اعترف دونالد ترامب بالقدس عاصمة لإسرائيل، وحينها كانت تركيا من الرافضين للقرار الأمريكي، وعادت العلاقات الدبلوماسية للتوتر. كما عقدت تركيا بعد ذلك اتفاقيات مع ليبيا حول الغاز، الأمر الذي وجدته إسرائيل يهدد سوق الغاز في المنطقة، خصوصا أنها تعتمد على تركيا كنقطة تصدير. ورغم كل التوترات في تلك السنوات، لكن العلاقات الاقتصادية لم تنقطع بين الطرفين، بل العكس تماما، زادت مع مرور السنوات. ففي العام 2020 لوحده صدرت تركيا لإسرائيل 4.7 مليار دولار، كما بلغت واردات تركيا من تل أبيب 1.5 مليار دولار. وفي الأشهر الأربعة الأولى من العام 2021 صدرت إلى إسرائيل 1,851 مليون دولار، وذلك بزيادة قدرها 35%. ومع أواخر العام ذاته عادت عجلة الدبلوماسية للعمل، وذلك بحجة الغاز، حيث أجرى أردوغان اتصالا مع الرئيس الإسرائيلي، كما أفرجت تركيا عن سائحين إسرائيليين كانوا محتجزين بتهمة التجسس. ثم أطلق أردوغان مصالحة وصفها بالتدريجية مع إسرائيل توجت بزيارة الرئيس الإسرائيلي لأنقرة، لتعود العلاقات لطبيعتها كما جرت لسنين. فعلى مدار عشرات السنوات وصفت العلاقات الإسرائيلية التركية بالعميقة، إذ أنها لم تنقطع اقتصاديا أبدا. في الوقت الذي تعتبر فيه تركيا أكبر الدول المعارضة لبناء المستوطنات، إلا أنها أكبر دولة مصدرة للصلب لإسرائيل، والتي تدخل ببناء المستوطنات في الواقع. كما أن التعاون الاستخباراتي لم يتوقف بين الطرفين، ما يعني أن كل التوترات كانت على مستويات توصف في بعض الأحيان بالشكلية، فيما تبقى التفاصيل الأهم قائمة بين أنقرة وتل أبيب دون تغيير يذكر. واليوم تعود العلاقات للواجهة بشكل علني، فهل سيعود التوتر من جديد، أم أن تلك الحقبة انتهت وليس لأحد حاجة بها؟